أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يروا إلى أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد صدق الله العظيم.